وريدات، اجي نوريكم شنو جبت معايا من المغرب. هاد المرة جبت معايا سيريلاك، وبلا ما تضحكوا عليا وريدات، كيعجبني بزاف. شكون اللي بحالي تكتب ليا في les commentaires. خديت هاد ال cream cheese، ماما قالت لي راه زوين. المهم يصلح هكا les tartines ولا ندير بيه شي تشيز كيك ولا شي حاجه. خديت سكينجبير، كانت سالا ليا وما ساليتش باش نمشي لعند العطار، خديت غير هادي. هادو ديال بيم تاهما زوينين بصراحه. انا كيعجبني ليقامه ديال بيم، ماشي تشوفوها هكا يسحب لكم بارده، زوينة بزاف. خديت الطون طام، mon préféré. هذا السفوف مصاوباه ماما راجلي، ذوقتني منه واحد شوية لان ما غاديش نصاوبو. هو اصلا كيعجبو الماكلة ديال ماما، صافي جبت ليه شويه. هنايا خديت الثومه حمراء، ما كنلقاهاش هنايا. الثومه اللي عندنا هنايا غير بيضة ديال الشينوا. هذه الهريسه. وجبت معايا الطاجينه وريدات. عرفتي تفقس واحد الفقصه لانه وصل كله مدقدق. normalement ديما تنجيب معايا بزاف ديال الحوايج هكايا ديال البديع ولا الطواجن ولا هذا، ما كيطرى ليهم والو. هنايا هاد المرة كنت مزروبه وما درتش ليه هذيك الحيلة ديال التغليف اللي كنت وريتكم في هذاك الفيديو. صافي غير جيت وحطيته، هو يولي ليا بحال هكا ملي وصلت. عرفتي تفقست، ولكن ماشي مشكل. هنا خديت ال flan من رمضان قريب، وانا ما غاديش نعاود نهبط عاوتاني في رمضان. نقدر نهبط حتى من ورا رمضان ان شاء الله المغرب يعني. المهم خديت هكايا منوع، fraise، vanille، ها هو شوكولا. خديت هذا حتى هو تيعجبني. هنايا هاواي بيرلي، ما عرفتش شنو وقع ليا في هذه المرة هذه، ولكن كلشي تخسر ليا. الطاجين ها هو تهرس، بيرلي كله تفرقع ليا في ال sac، مع ان هادشي ما عمرو ما وقع ليا، ماشي مشكل. الماس كيف ما ديما، هيريس. وخديت هنايا البريوات من عند واحد السيده، خدينا هادو بريوات ديال اللوز، وهادي المخرقه او الشباكيه. هاي زوينة البنات، حسبت لي غير 100 درهم تقريبا بالكيلو، وزوينه بزاف ديال اللوز. سمعوا سمعوا التكرميله، واش غزالين، تبارك الله. صاحبي صراحة انا ديما كنبغي ناخذ هكا من عند العيالات اللي كيصاوبوا في ديورهم، الله يسهل عليهم، لانه انايا كيعاونوني، حيت انايا بحكم الخدمة وبزاف ديال الحوايج ما كنلقاش الوقت باش نصاوب هادشي هذا، وهما حتى هما انا كنتعاون معاهم، فعلاقه win-win. وصراحة عندها هادشي غزال كيحمق بنين. اللي بغات البنات اللي كاينه في المغرب تقولها لي، نخلي لها التليفون ديالها تعيط عليها. عرفتي واحد المذاق خيالي غزال، لا في البريوات ولا في المخرقه، كيحمقوا تبارك الله. صاحبي عليها المخرقه حتى هي غزال، عرفتي كتذوب في الفم، كتحمق تبارك الله. صاحبي عليها.